السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ اخوان، اليوم جيت بغيت نوصل واحد ال message ديالي للرئيس فريق الدفاع الحسني الجديدي بخصوص الجمع العام ديال الفريق ديال هذه السنه. فطريقة الغير احترافية التعامل ديالك مع بعض المنخرطين ما عجبتنيش سيد الرئيس، خصوصا منخرط علي الشرف، واللي من حقه انه يعبر عن الراي ديالو بخصوص التسيير، الطريقة ديال التسيير ديالك. من حقه، ماشي اي واحد خاصو يمشي معك في الخط ديالك ولا في الاتجاه ديالك. فكنظن انه الا ما كانتش عندنا معارضة في الفريق ماشي صحية بالنسبة للفريق. والله لا طفروا الفرقة لا طفراتو شي. الا كان كلشي كيقول امين وكيهزوا يديهم بحال هكا ما فاهمين والو، انا والله لا طفروا الفريق. خاصك تفهم هادشي، خاصك تقبلو وتدخلو لدماغك. راه ماشي كلشي خاصو يكون معاك. حنا ما عندنا حتى شي مشكل شخصي معاك، شي حاجة شخصية والله ما عندنا مشكل معاك فيها. حنا كنهضروا مباشره، كنكشفوا الوجه ديالنا ونهضروا، ما كنتخباش ولا les pages كيف كتقول انت، ولا كندرقوا ولا سميتو. ما كنديروش هادشي، ما كنعرفوش ليه، ما تربيناش عليه. كاينه شي حاجة كنقولوها، ضراتنا، شفنا شي حاجة كنتكلموا في الوقيته اللي خاصنا نتكلموا فيها. هذا بالنسبة للنقطة الاولى. النقطة الثانيه، الطريقة ديالك ديال اللي كتكلم بها على المنخرطين الجداد، يعني فيما كتذكر شي اسم كتهز معاه يدك، كلشي كيهز معاك يدو، كاين حتى واحد معارض، كاين حتى واحد. كتزيد السميه، كتذكر الاسم كتزيد، كتذكر الاسم، وصلتي عند يوسف قديوي بقيتي تكرر. واش كاين شي واحد كيعارض؟ كاين شي واحد كيعارض؟ قلتها بزاف ديال المرات، يعني بحال يقول لهم، قول لهم direct، تقول لهم عارضوا ما بلا ما تقبلوه. فبغيت نفهم انا شنو المشكل اللي عندك مع قدماء اللاعبين. هذا هو ال message اللي بغيت نوصل. رفضتي اي جور، هزيتو رجليكم بجوج، رفضتو بالعربي، رفضتو البودالي، رفضتو قديوي، رفضتو مجموعة من الاسماء اللي عطات الفرقة واللي ضحات من اجل الفرقة واللي ما عندها حتى شي هدف من هذه الفرقة، رفضتيها. بغينا نفهموا علاش. منين جيتي خرجتي كتقول على اساس ان يوسف قديوي عنده diplôme A وانه خاصو يمشي يخدم، يمشي التدريب، يمشي الخدمة ديالو هي سميتو، وانت اللي خاصك تمشي تخدم، انت اللي خاصك تمشي تخدم. اما التدريب وهذيك الفرقة راه حنا هذيك هي بلاصتنا، هذيك هي المكانة ديالنا الحقيقيه، هي هذيك البلاصه. راه هذا هو اللي خاصك تفهموا. ولا ما كنتيش كتقدر على les anciens، ما كتقدرش عليهم، خايف منهم، راه ديك هضره اخرى. اما خاصك تعرف ان المكانة ديالنا الحقيقية هي ديك البلاصة. علاش بدر بانون والراقي منخرطين في فريق الرجاء البيضاوي؟ علاش؟ اشرح لي، بغيت نفهم علاش كترفض الانخراط ديالنا. وكاين اسماء اللي عمرني ما سمعتهم، ما عمرني شي وحدين عمرني ما سمعتهم، ما عرفت منين جبتيهم، كيدخلوا كينخرطوا. وحنا اللي les anciens اللي غير عندهم كفاءة وقادرين انهم يعطيو اضافه للفريق كترفضهم. فبغيت نوصل لك واحد ال message انه الانخراط ديالي انا ديال اللي غنحط المورا الجمع العام، غنحط الانخراط ديالي وغترفضوا. انا متاكد انك كترفضوا، ولكن انا غنمشي معاك مسائل قانونية، حيت هذا الشيء اللي كدير فيه راه والله ما كيشرف بالفرقة وما كيشرفش بالرياضة في مدينة الجديده. فهنا كتبينتي على انك عندك مشكل مع les anciens ديال الفريق، بينتي بزاف ديال المرات. حنا راه كنوصل لك ال message مرة اخرى، والله ما عندي مشكل شخصي معاك، انا عندي مشكل ديال الطريقة ديالك في التعامل مع بعض المنخرطين، الطريقة ديالك في التعامل ديالك مع اللي كيعارضك، والتهديدات اللي كتسميتو، راه ما داكشي راه ما زوينش، والله ما صحي بالله العظيم. فحنا والله العظيم ما كضربنا غير على هذه الفرقة، باغيين غير مصلحة الفرقة، ما باغيين حتى شي حاجة. حنا ما عندنا حتى شي هدف اخر، والله ما عندنا شي هدف اخر الا ونشوفوا الفرقة ديالنا في احسن مكانه ديالها. فال message الاخر اللي غنبغي نوصل لك، حاول تراجع الاوراق ديالك وحاول، فهمتيني ولا؟ حاول، راه هذاك فهمتيني، راه عندك ناس باغيين يعطيو الفرقة وكترفض فيهم، ما فهمتش، خايف منهم، والله ما فهمت. وانا راه ال message اللي غنوصل لك، انا غنحط الانخراط ديالي ان شاء الله، نحط الشيك ديالي وغنحط الانخراط ديالي، وكنتمنى انك يكون هذا درس تستافد منه، وحنا لا باغينا الخير لهذه الفرقة. هذا هو الشيء اللي غنقول لك. وراه مرة اخرى نوصل لك ان المكانة ديالنا حنا les anciens راه هي الدفاع، هي الفرقة، راه ماشي نتوما، راه حنا اللي عارفين شنو واقع في هذيك الفرقة وعارفين كيفاش نسيروا هذيك الفرقة. فما تبقاش تهرب لينا بالتدريب، وحنا ما باغيش ندربوا. ما باغينش ندربوا، عندنا رزقنا الحمد لله، ما باغينش ندربوا. حنا باغيين نصوفيو هذيك الفرقة باش ما تبقاش كل مرة كتخبى علينا في شي بلاصه. ايوا حاول تكون عندك الجرأة وتقبل les anciens يدخلوا، وتكون عندك، فهمتي، تكون عندك الكفاءة والقدرة باش انك تعبر على الاراء ديالك قدامهم. هذا هو اللي بغيت نوصل لك.